مولعه. الاسعار مولعه. لا الاسعار شديده وافترا. افترا خالص. مفيش شغل خلاص، مفيش شغل. عينه زي بتعمل. بس عايزين ايه؟ منع البلطجيه ومنع الحراميه واللي بيسرقوا الناس واللي بيخشوا على المعاد. طب اللي بيسرقوا من ايه؟ بيغسلوا ايه؟ ما هو مفيش. لا مفيش حكومه، احنا الحكومه، احنا بنحكم نفسنا بنفسنا. هي الحكومه برضو اللي عامله البلطجيه في الشارع. انا بخاف اروح بالليل من البلطجيه، من الناس اللي بتبقى وحشه دي. مفيش، لان مفيش حكومه اصلا في المنطقه، يعني ممكن تقوم خناقه تيجي الحكومه بعد ما واحد يموت اثنين يموتوا، تيجي لك الحكومه وتجي لك الاسعاف تشيل على كده وخلاص. الشباب عايزه تاكل عيش، بيجوا على الغلبان اللي عايز ياكل عيش يمسكوه سايبين الحراميه، سايبين بتوع المخدرات. الناس بتفرش وبتخسر. تجيب لك الموت جمله ب4 جنيه. الناس بتبيع برشام. والله بكلمك بجد، والحكومه عايزاهم تقعد يقف يبيعوا برشام، الحكومه طلبت 100 جنيه بالبق كده. تعرف يعني ربنا بيسهل وفي سبوبه بتكسب في سبوبه بتخسر، وباجي اخر النهار بلاقي برضه ربنا برضه بيسهل وبروح متعشي. محتاج انت توفر من البلد ونظام العيش بالحلال، تخلي بالها من الشباب شويه. البلد دي تبقى كويسه، في حريه زي اللي بيقولوا عليها في بلاد بره، في عداله اجتماعيه، في اكل عيش للناس دي كلها. يعني تعمل لنا توفر لنا مكان بدل ما احنا قاعدين في الشارع قافلين الطريق، وتعمل لنا حته حلوه نعرف ناكل فيها عيش. انا كنت بشتغل الاقي شغلانه حلوه، الاقي انا قاعد شغال يعني الدنيا بايظه مش اللي هي كويسه. مقصرين علينا احنا اتنقلت في شهرين ب 3000 جنيه. مفيش حاجه للشغل بسبب البنزين. بسبب طبعا بتأثر عليا برضه، العربيات بتبقى عطلانه، والعربيه بتعطل بيروح يجيب بنزين بعطله بال3 ساعات وبال4 ساعات، والعربيات واقفه قافله الطريق، ونزق العربيات على جنب والدنيا بتمشي برضه. مشاكل الدنيا كلها. يوفروا لنا كده في حتت واسعه وفيها بيع وشراء، بدل ما احنا قاعدين فوق بعضينا والدنيا تمشي. وعايزين فلوس بالبق، طلبوا 100 جنيه بالبق، وعايزيننا نقف نبيع برشام، مش عايزيننا نقف نبيع ناكل عيش. انا بقول له اتقي ربنا فينا وخلي بالك من الشعب دوت، الشعب ده شال اسيه كتير، واحنا مش عايزين نيجي عليك الا لما نشوف انت هتعمل ايه في ال4 سنين دول، مش عايزين نبقى قاضي وجلاد، عايزين نشوفك هتعمل ايه معانا، بس لو ما عملتش حاجه هتخسرنا. والعظمه لله، عشان دي برضو درس الحسن قبل كده. ربنا يعني اتقي ربنا فينا.